مرحبا ولد عمي نيرو سيدي خمسة. هذا عام جديد ان شاء الله تدخل علينا بالصحة ان شاء الله كاع الجزائريين، وطبعا راهي متنوعة ان شاء الله كاع الجزائريين، والنير ان شاء الله ينيروا فيها كاع خير والبركة ان شاء الله كاع الجزائريين. السوق هذا معروف الحمد لله، كل عام ينيروا فيه الشعب كاع الجزائري من كل الولايات يجوا عندنا الحمد لله. par rapport العام اللي فات والعام اللي فات الحمد لله راهي سقطت شوية الاسعار، الله يرحم سنا تبون هو اللي راه جابنا l'importation هودتنا عندنا شوية الحمد لله. toujours نوجدوا بكري هكا باش الناس من يجوا يلقاو كلشي واجد. عندنا كاين حلويات هنا، عندنا برقاع علوز بندق، عندنا البلا السلعة كلشي واجد، كلشي واجد. شوية كاين اسعار مليحة وكاين شوية غالية، كاين على حسب المواطن، كاين اسعار مليحة كاع. هي الناير مازال ما تحركش الحياة شوية، بصح عندنا منا الخميس ان شاء الله تتحرك. شوف ان شاء الله نوجدوا الحلوى، عندنا مكسرات، عندنا الحلقوم، كاع الصورة اللي يسحقوهم في الناير. الطوابل كاع تزينوا. عندنا هاد 15 jours ولا نستيكوها نسقطوها هذيك تاع اسعار هذا العام راهي مليحة، هودت اسعار هذا العام وراهي في متناول الجميع، زعما هذا العام راهي الله يبارك. المنطقة الوحيدة والقديمة منذ الصغر نأتي إلى مدينة جديدة، هذا السوق الذي يوجد به عدة تجار الذين يساعدون الزبائن من ناحية السعر، من ناحية الجودة. أما التحضيرات فتحضيرات ككل سنة، وهي أن اليوم الأول نقوم بتحضير أكلة الشرشم، ثم في الليل نقوم بشراء الناير، مقبلات، مكسرات، كل ما هو حلو. الله دعوة زينة، ما خصنا والو، البلاد راهي مليحة والحمد لله فرجوا علينا. ها هو باينة ماشي سيدي عقبة. أنا حياتي هنايا، خويا هنايا، ولد جديدة والحمد لله. ها ولا حانوتك اللي عند شركة عمر يا اخي شوية كوكا حلو خاطي.